عمرك سألت نفسك قبل كده ايه هي الكهرباء؟ طب فكرت قبل كده الكهرباء دي اختراع ولا اكتشاف؟ طب هقول لك الاجابه. تعرف ان في اقاويل بتربط بين الكهرباء والسحر؟ زي ما بقول لك كده، ده كمان في اقاويل بتقول ان الكهرباء السبب الحقيقي في اختفاء السحر، لان قبل ظهور الكهرباء الناس كانت بتلجأ للصحراء عشان يعملوا لهم حاجات شبيهه بالحاجات اللي موجوده في وقتنا ده، زي ان هم بيروحوا لهم عشان ينوروا لهم، وده طبعا بيفكرك دلوقتي باللمبات، او يعملوا لهم العاب سحريه وبالنورات، وده طبعا بيفكرك بالتلفزيون. لكن بعد ظهور الكهرباء وظهور الحاجات اللي انا لسه قايل لك عليها دي، بدأ السحر والصحراء يقلوا بشكل تدريجي لحد ما اختفوا خالص. سيبك بقى من الكلام ده، لو عايز تعرف سر ظهور الكهرباء والكهرباء بدأت ازاي، تابع الفيديو للآخر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم عمر شاهين ودي قناه الكهرباء. هنتكلم النهارده عن سر ظهور الكهرباء او الكهرباء ظهرت ازاي. بدايه معرفه الناس بالكهرباء هم الفراعنه اللي مجننين العالم كله بكل حاجه. الفراعنه اشاروا في نصوصهم للصدمات اللي بيعملها سمك الرعايه، واللي سموه وقتها حامي النيل والاسماك الاخرى، ذا بروتكتور اوف نايل اند اذر فيشز، والكلام ده كان سنه 2750 قاف ميم، يعني قبل الميلاد. وده يفتح عندي انا شخصيا تساؤل بساله لنفسي كتير. العلماء قبل كده لما اكتشفوا حاجات كتيره للفراعنه زي قناع توت عنخ امون، قالوا ان الحاجات دي معموله بليزر، وان التقنيات دي صعب كانت توجد ايام الفراعنه. وده يعطي احتمالين. اول حاجه ان الناس دي كانت عندها تكنولوجيا رهيبه جدا احنا ما عرفناش نوصل لها، والتكنولوجيا دي مع السنين او مع الوقت اختفت خالص ومحدش عرف يتوصل لها لحد دلوقتي. وكذلك لو هم عرفوا يوصلوا للليزر فبالتالي هم كانوا عرفوا يوصلوا للكهرباء. او النظريه الثانيه ان الفراعنه كانوا مشهورين بالسحر، يعني هم قدروا يوصلوا للجن والجن ساعدهم في الكلام ده كله. بس ده يدي تساؤل تاني، هل عالم الجن متفوقين علينا تكنولوجيا انهم متوصلين للكهرباء والليزر من السنوات 2750 قبل الميلاد او قبلها بكتير كمان؟ ده مش موضوع حلقتنا النهارده، ممكن نناقشه في حلقه ثانيه. نرجع تاني لموضوعنا. شايفك اللي حبيت الدراما والغموض وعايز تكمل فيه، لا نرجع تاني بقى للحقيقه. بعد الفراعنه ما اشاروا لسمكه الصعلور الصاعق، بعدها ب1000 سنه جه الاغريق والعلماء والاطباء المسلمين اشاروا برضه لنفس السمكه. واكد الكتاب القدامى مثل بليني الاكبر، سكربيانوس لاجروس، وما تقوليش اقولهم تاني عشان انا نفسي مش عارف اقولهم تاني، على الاحساس بالتنميل الناتج من لمسهم لسمكه الرعاش دي اللي هي حامي النيل والاسماك الاخرى، وان الصدمات دي بتقدر تنتقل خلال الاجسام الموصله. العرب دورهم ما كانش قليل لاكتشاف الكهرباء، لان اقدم واقرب طريقه لاكتشاف ماهيه البرق والكهرباء عموما سجلت باسم العرب، واطلقوا عليه اسم الرعاد من الكلمه العربيه الرعد. كان معروف في الثقافات القديمه وخاصه دول بلاد البحر المتوسط ان في اجسام زي قضبان الكهرمان من خلال حكها في فرو قطه تقدر تجذب اجسام خفيفه زي الريش اللي بيجذب بيخش النار. وبعد كده جه عمك العالم والفيلسوف الاغريقي تاليس سنه 600 قبل الميلاد، ودون بعض الملاحظات اللي اكدت الخاصيه المغناطيسيه لقضبان الكهرمان لما تتحك. وطبعا ده ما كانش تفسير دقيق جدا لانه ذكر الخاصيه المغناطيسيه فقط ولم يذكر الخاصيه الكهربائيه. بس كده دي كانت الحاجات اللي توصلوا لها، الى ان الصدمات الكهربائيه بتاعت حامي النيل وظاهره قضبان الكهرمان وظاهره البرق ما فسروش برضو ايه الكهرباء، اللي ظلت محل شك وغموض لسنين طويله قدام، لحد سنه 1600 ميلاديه، لحد ما جه الطبيب الانجليزي ويليام جليبرت عمل دراسه حول الكهرباء والمغناطيسيه، وفرق بين حجر المغناطيس والكهرباء الساكنه اللي بتنتج من احتكاك الكهرمان، وابتكر كلمه الكتروس وهي باللاتيني شبيه الكهرباء وماخوذه من لفظ الكترون. وبعد كده بقى جه ابو قلب ميت بنجامين فرانكلين اللي بيقال انه باع ممتلكاته كلها عشان يقدر يمول ابحاثه. عمك بنجامين بقى عشان يثبت ان البرق عباره عن كهرباء متحركه، جاب طياره ورق وربط تحتها مفتاح معدني وموصله لايده بحبل رطب. لما جه البرق ضرب المفتاح المعدني وصل له الكهرباء من خلال الحبل الرطب لايده فاتكهرب وكان هيروح فيها، وبكده اثبت ان البرق ليه طبيعه كهربائيه. السؤال هنا بقى، هو باع ممتلكاته عشان يعمل التجربه دي، على كده ممتلكاته ما كانتش تكمل 20 جنيه. في سنه 1786 ميلاديه ساهم الطبيب لويجي جاليفاني بالصدفه في اكتشاف مبدا عمل البطاريه الكهربائيه. ابن المحظوظه لاحظ انه لما بيجي يشرح الضفدع ويحط عليه السكينه بتاعته ان رجل الضفدع بتتحرك، فافتكر او افترض او توصل لنتيجه ان الكهرباء متخزنه جوه عضلات الضفدع ده، عشان يجي بعد كده اليساندرو فولتا سنه 1972 ميلاديه ويقول ان ده مش صح، لويجي جالفاني مش صح، وان الصح والسبب في تحرك رجل الضفدع هو وجود رطوبه بين السكينه اللي كان بيستخدمها والصفيحه القصديره اللي كان نايم عليها الضفدع. افسرها لك انا بقى. البطاريه معروف انها موجب وسالب، وان الالكترون بيطلع يتحرك من قطب لما الدايره تتقفل عشان يروح للقطب الاخر، وبيرجع يتحرك تاني ما بينهم عشان يرجع يقفل الدايره الكهربائيه تاني. اللي حصل بقى ان جسم الضفدع قفل الدايره الكهربائيه، فالالكترونات اتحركت وعبرت جسم الضفدع فعملت له رعشه. سنه 1800 بقى جه اليساندرو فولتا وحول الكلام بتاعه ده لاول بطاريه كهربائيه، وكان بيقال انه بيتخانق مع في خناقات ما بينه هو ولويس جالفاني بسبب المفاهيم بتاعتهم، لحد ما اليساندرو فولتا عمل البطاريه دي وشرح لجالفاني وكمان سماها بالبطاريه الجالفانيه عشان ينهي الخلاف ما بينهم. البطاريه دي كانت اول بطاريه بالتفاعلات الكيميائيه، وكانت معموله من طبقات من النحاس والزنك، ودي اول مصدر للتيار الكهربائي من خلال التفاعلات الكيميائيه اللي عملت فرق جهد بين الاقطاب وولدت تيار مستمر. هنفهم يعني ايه بعد كده تيار مستمر في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. في النصف الاول بقى من القرن ال19 جه هانز كريستيان اورستد اللي بالصدفه قفل دايره كهربائيه جنب بوصله مغناطيسيه وانحرفت البوصله. انا مش عارف، انا والله ما بكتشفش حاجات بالصدفه زي الناس اللي عماله تكتشف بالصدفه دي ليه. المهم ان اكتشف اورستد
ان التيار الكهربي ليه علاقه بالمغناطيسيه، وان عند مرور تيار كهربي في موصل ان هو ينتج حوله مجال مغناطيسي، وسماه بالتاثير الكهرومغناطيسي للاسلاك، واللي سماه بعد كده بالخاصيه الكهرومغناطيسيه للتيار الكهربي. عايز اعلق على حاجه صغيره كده، ان الصدف بتيجي لاشخاص كتير قوي، بس الانجح هو اللي بيستغلها. يعني لو واحد تاني كان مر تيار جنبه في البوصله والبوصله انحرفت ما كانش ممكن يركز، لكن الناس دي سالت نفسها هي ليه البوصله انحرفت؟ هو ليه الضفدع عمل كده؟ عشان كده قدروا يوصلوا لنتيجه حتى لو ما كانتش صح 100%، بس اسمهم انكتب في التاريخ وان لهم اثر. اوقات كتير بيجي لنا صدف كتير جدا بس احنا ما بنسالش نفسنا ايه ده ولا ليه، عشان كده ده اللي بيختلف من واحد لنرجع بقى لموضوعنا. في نفس السنه فسر عالم الرياضيات الفرنسي اندري امبير العلاقه بين الكهربيه والمغناطيسيه، وقال ان لو جبت سلكين بيمر فيهم التيار في نفس الاتجاه، السلكين هيقربوا لبعض، هينجذبوا لبعض، ولو التيارين بيمروا في اتجاهين متعاكسين الاسلاك هيبعدوا عن بعض، وسماها خاصيه الديناميكيه الكهربيه. ونسبه ليه بقى اتسمت وحده قياس شده التيار الكهربي بالامبير. سنه 1827 ميلاديه جه بقى عم الكل جورج اوم وحلل الدايره الكهربيه حسابيا، وسمى وحده قياس المقاومه الكهربيه بوم نسبه ليه. جت بقى السنه المهمه سنه 1831 ميلاديه. على فكره يا جماعه التواريخ دي ممكن تكون موجب وماينس. المهم بقى سنه 1831 جه مايكل فاراداي وقام قايل ان ممكن تولد طاقه كهربيه في موصل لو اتحرك في فيض متغير، او لو تغيرت عدد خطوط الفيض التي يقطعها هذا الموصل، وسمى العمليه دي بعمليه الحث الكهرومغناطيسي. فاراداي بقى قعد حبه حلوين على ما يحول الحاجات النظريه بتاعته دي لحاجات عمليه وملموسه، يستاهل عشان ما استعنش بخبراته. المهم بقى التجربه اللي خاضت فاراداي عشان يعرف الحث الكهروستاتيكي بين الملفات وبعضها هي تجربه تسمى بالتحريض المتبادل بين ملفين، وان فاراداي جاب ملفين اولي وثانوي، وان عن طريق مرور تيار كهربي في الملف الاولي ينشا فرق جهد وتيار كهربي في الملف الثانوي، وده بقى كان بدايه لكل اللي احنا وصلنا له دلوقتي والثوره التكنولوجيه في الكهرباء. وبعد كده حاول دافي والعالم البريطاني هيول ويستون تصميم محرك كهربي، ولكنهم فشلوا برضه ما استعنوش بخبرات. بعد كده جالهم فاراداي واتناقش معاهم وقدروا يوصلوا للحل وصححوا الخطا اللي كانوا عاملينه عشان يقدروا يعملوا لنا اول محرك كهربي، وهو ايه بقى؟ ملف نحاسي على شكل مستطيل موضوع داخل مغناطيس ومر فيه تيار كهربي، واول ما التيار الكهربي بيمر في الملف المستطيل ده بيتولد فيه قوتين متساويتين في المقدار متضادتين في الاتجاه، بيولد حاجه اسمها عزم الازدواج، وهو اللي بيخلي الملف ده يدور حول محوره. ودي كانت بدايه للثوره الصناعيه كلها اللي بعد كده اتبنت عليها المحركات الكهربائيه وفكره عمل المحركات الكهربائيه كلها. وعلى الرغم من ان اوائل القرن ال19 شهد تقدم سريع في العمليه الكهربائيه واكتشاف القوانين واكتشاف الكلام اللي احنا قلنا عليه ده كله، الا ان النصف الثاني من القرن ال19 شهد تطور رهيب جدا، وتحولت الكهرباء من مجرد غموض او حاجه احنا مش عارفينها لاداه لا غنى عنها لدى العلماء، والثوره التكنولوجيه والثوره الصناعيه والكلام ده كله. وكل ده تحقق بقى على ايدين مين؟ تسلا وتوماس اديسون وغيرهم كتير جدا. وعشان ما اطولش عليكم هنكمل الباقي بقى في حلقات جايه. زي ايه؟ زي بقى المصباح الكهربي والتيار المتردد اللي تسلا كان ليه يد فيها، وخناقته الشهيره بقى مع اديسون عشان التيار المتردد والتيار المستمر وايه اللي حصل بعد كده. وهنبدا بقى نتكلم عن ازاي الكهرباء اصلا بتتولد وازاي بتتنقل وازاي بتوصل لنا، كل الكلام ده كله. عشان تشوفوا او متحمس اضغط لايك وسبسكرايب وتابعني على فيسبوك انستجرام وتيك توك، كلها هتلاقيها في الديسكربشن. هستنى. كان معاكم عمر شاهين، سلام.